دخلت الفيديو حتى تعرف طريقة وضع أي شعار لأي نادي لفريقك في توتال فوتبول، وأنا راح أعلمكم الطريقة. كما ترون الشعار موجود لكن لا يظهر للخصوم. تدخل البحث في جوجل كروم وتكتب شعار أي فريق بدك إياه، مثلاً ريال مدريد أو برشلونة أو أي نادي تحبه. وادخل لأي موقع، المهم تقدر تحمل منو الشعار. وبعدما تحملوا ادخل لتطبيق زرشيفر وبعدها دونلود، ستجد الشعار هنا. اذهب لأندرويد ثم داتا ثم إلى ملف اللعبة. وتدخل إلى أول ملف باسم كاش وتضغط مطولاً على شعارك وثم إعادة تسمية وتنسخ الاسم كاملاً. وتروح تسمي شعار اللي حملته باسم شعار فريق. الآن تحذف شعار فريقك الأصلي وتنسخ اللي حملته وتحطه مكانه، ومبروك عليك. لا تنسى اللايك والاشتراك وشكراً.